بنات اليوم معانا مسابقة الطبخ. أنا الحكم. أوكي. أريد دونات. حبيبتي رح أسوي لك أطيب دونات. أنا جاهزة. أنا جاهزة. يلا أبدأ. دونات صحية لذيذة. دونات رح تفوز. واو! رح أسوي دونات ملونة رهيبة. أزرق. الله ألوان رهيبة. خلاص. حبيبتي الفنانة. جهز. استوى. واو. واو. شوكولاتة حمراء. كريمة. إبرة. جدة. ما قلبت لكم هذا حلاوة. راح ازيد دوناتي بس السكر البودرة راح يطلع احلى شيء. خلص احلى دونات من ايد الجدة. سكاكة. جدة ساعديني. كيفان السكاكة. اوبس. جود. دونات ونسداي مخيفة. خليني أذوقها. إبرة. دونات جدتي. طعمها نص نص. واو. واو دونات ملونة حلوة. أنا دونات كريم. أريد همبرجر. أسهل شيء. يلا نبدأ. راح أسوي أحلى برجر. جاهزين. لحم. خبز اسود فخم راح افوز. جبن. أكيد رح أفوز. جاهزة أطبخ أحلى طبخة. لازم أحمص الخبز عشان بنتي تحبه. خبزي يحترق. تحمص الخبز. ملح. أهم شي الطماطم يكون بالبرجر صحي. أهم شي البصل. حفيدتي تحب الكاتشب. جدتي فنانة. خلصت حفيدتي راح تحبه. خبز
شريحتين. شوكليت. سير فراولة. جيلي. ستيكرز. خلص. خلصنا، يلا احكمي. أنا جوعانة. واو، هذا البرجر شكله غير عادي. يلا أذوق. ونزل طعمه رهيب. برجر جدا. بصل، أنا ما أحب البصل. حبيبتي مالي صحي لذيذ. برجر حلويات أول مرة أشوفه. واو، جيلي. يامي جيلي. دونات. عجبك؟ الفائز وينزداي. يس. واخيرا ولدي ضحكت. مبروك وينزداي. شفتوا انا اللي فزت. بفوز البصل اللي بعدها. اريد سلطة. انا خبر صنع السلطة. سهل. راح احاول. الخس. دجاج. احب الدجاج. جبن، حفيدتي تحبه. راح اكثر جبن. خبز المقرمش. احب المقرمشات. خلصت من سلطتي لذيذة. ها، شو هذا؟ بقطع على شكل ورود. ولدي فكرة حلوة. فكرتي راح تكون أحلى. خيار. لسان من الخيار. عيون. انتهينا. واو، سلطات. صلصة كريم كيوت على شكل ورود. واو، طعمها عادي، ما فيها شيء مميز. سلطة جدة. واو. يمي لذيذة مليانة جبن. سلطة مخيفة. عيون في السلطة. خليني أذوقها. حامض. شو هذا؟ لا لا مالي.